السلام عليكم. Bon ça fait عندنا شحال من عام ما شفناش مولوديه شاركت في Champions League. Premier match هذا ان شاء الله عاودنا ولينا 2024، دينا champion العام اللي فات. ان شاء الله premier match هذا نربحوه ويعتبر باللي déplacement هذا يتسمى رانا نلعبوا خارج ملعبنا ولو انه في الجزائر. مرحبا ب l'équipe adverse، ان شاء الله نربحوا اليوم باش يزيدوا ان شاء الله progresser l'équipe ان شاء الله. Bon على les joueurs اللي راحوا، هذه هي مولوديه، يجوها ويروحوا les joueurs، ما عندناش problème. درنا العام اللي فات recrutement شباب، هذا العام واش كان يخص شوية تما زاد الادارة زادت جابت les joueurs لاباس بهم. شفنا باللي تما كاين niveau لاباس الحمد لله. كاين les Africains عندنا كيما زينون كيبري جينيور، شفناه تما joueur في les entraînements راهو مليح على حسب واش راهم يهضروا. ان شاء الله اليوم نشوفوه premier match تاعو ان شاء الله، ونبداو ان شاء الله مليح على ربي ان شاء الله. ان شاء الله نتكاليفاو، هذه الحاجة الاولى. ومولوديا les joueurs يجيو ويروحوا، حنا نبقاو ومولوديا تبقى.